السلام عليكم. تحياتي الخالصة لكل متتبع قناة مصدق رسم. درس 435 من سلسلة تعليم رسم المناظر الطبيعية. اليوم غنرسمو الشجار. في البداية اللون الأزرق، درت خليط من الأزرق والبنفسجي والأبيض، ودائما هاد التركيبة راه كنعتمد عليها في لون السماء. كنزيد الأبيض أحيانا بقوة وكنخففو على حساب درجة اللون اللي غنبغي في السماء. شوفوا دائما حاولوا تلاحظوا درجة اللون ديال الأزرق في السماء. غادي نحاول ندير نصف اللوحة باللون الأزرق، والفرشاة لاحظوها نقدر نستعمل فرشاة كبيرة أو نستعمل فرشاة صغيرة على حسب الطلب. ومن الأحسن دائما الفرش تكون على قد العبار او المساحه ديال اللوحه. الا كانت اللوحه كبيره ندير فرش كبيره، كانت اللوحه صغيره ندير فرش صغيره. غنحاول نضيف اللون الازرق على الجهه اليمنى من الفوق باش ندير سحب عميقه في السماء، وهذه غير خلفيه لان السحب غتتم جايه شيئا فشيئا. ندخل اللون وسط ونزيد به الى الوسط شيئا ما، ولاحظوا عمليه إضافة اللون كيفاش كنحاول نوزعها في السماء. اللون الأبيض غندير به سحب بفرشاة الأنجولو. لاحظوا كيفاش غنبدا نلون. هاد العملية راني درتها باقا الصباغة ما نشفتش. علاش؟ لأن اللون الأبيض بغيتو يندمج مع الأزرق. ولاحظوا مني كيكون اللون فوق اللون رطب مع الرطب كيفاش كيندمجوا الألوان وكيخلقوا واحد الموتيف رائع. لاحظوا السحب هنا كتبان حقيقية واقعية لأنها اندمجت مع اللون الاول، دابت في اللون الاول. ونضيف اللون الابيض لتحت غيعطيني بدوره موتيف ديال سحاب رائع، وغينسجم مع الضربات الاولى ديال السحب. دائما هاد العمليه كنديرها ومازال الصباغه باقا ما نشفتش 100%، لانني تعمدت ندير هاد العمليه باش يذوبوا لي الالوان في بعضهم البعض. الان غادي على مستوى خط الافق غندير تلال هنا معشوشبة باللون الأزرق والبنفسجي والأسود والأخضر. شوفوا درجة اللون وشوفوا الفرشات اللي كندير بها الطلاء. كنمشي في خط أفقي شبه مائل من أقصى اليسار إلى الانحناء إلى اليمين، ولكن دائما غنحافظ على مستوى الخط الأفقي كيف ما كتشوفوا، رغم أنني ميلت شيئا ما إلى أقصى اليمين، لأن الابعاد اللي غادي نبني من بعد هاد العمليه غادا تكون موافقه لهاد الانحناء اللي درت انا في خط الافق. شوفوا اللون، شوفوا درجه اللون، ودائما راه اللون الازرق حاضر ما بين لون السماء ولون التلال اللي كاين هنا. غنضيف اللون الاسود والاخضر على نفس الطبقه ديال اللون، الطبقه ديال التلال اللي شفتوا في الاول نضيف لها الاخضر والاسود. عطاتني الدرجه. غندير واحد الغابه على الجهة اليمنى، وشوفوا كيفاش غنبني هاد الغابة بهاد الألوان. غنخفف اللون الأخضر الفوق مع الأسود، ونفس اللون الأول اللي قلت البنفسجي والأزرق والأسود مع إضافة للأخضر والأبيض. وكيف ما أقول دائما لأن اللون الأبيض عندي في التركيبة ديال الألوان كلها، لأنني كنستعمل هنا المركزات، ما كنديرش ألوان الأكريليك الجاهزة. راه كنستعمل دائما المركز اللوني مع صباغة الكاوتشو باش يخلقوا لي تركيبة ديال الألوان الأكريليك. كنحاول ندير أشجار بنفس الطبقة ديال اللون اللي درت على الجهة اليمنى. غندير على غنضيف على اللون الأول اللون الأسود والأخضر، وعطاني هاد الدرجة. شوفوا مني كنضيف هاد العمق ديال اللون كيفاش كتبان الخلفية. كيف ما قلنا نرجعوا للقاعده الاولى، دائما الالوان اللي كتكون في الخلفيه راه كتكون فاتحه، افتح من الالوان اللي قبل منها. غندير الان اشجار اخرى غتكون ما بين الخلفيه ديال التلال وما بين الاشجار اللي في المقدمه باللون الازرق والبنفسجي. ولاحظوا الان كيفاش بان الاختلاف ما بين الاشجار اللي في المقدمه واللي وراها واللي في الخلفيه. حاولوا تفهموا هذه المساله. نخففها بإضافة اللون الأبيض باش ندير واحد الإضاءة، وكذلك التلال اللي على
الخلفيه حتى هي نخففها باضافه الابيض على نفس الطبقه ديال التلال بفرشاه الانجولو، ولكن من بعد غادي نبدا نوزع في اللون الاخضر. واللون الاخضر بدوره ضفت عليه هذه الالوان الاولى دائما حاضره التركيبه اللونيه وعائله الالوان المنسجمه المتداخله اللي غادا تخلق لي الانعكاس والانسجام اللوني في المنظر. كيف ما شفتوا راه الخلفيه ديال التلال درت فيها الازرق والبنفسجي والاسود والاخضر والابيض. هاد التركيبه عاود ضفت لها الاسود والاخضر عطاتني هاد درجه ديال اللون. الخلفيه غنزيد عليها اللون الاخضر والاصفر باش نبدا نعطي في الاضاءه ونبين تلال واشجار معشوشبه غتكون في الخلفيه ديال هاد الاشجار اللي في المقدمه باش نصنع خلفيه واقعيه، لان المنظر عندي باقي ما بديت فيه. غتكون اشجار في مقدمه الصوره وبعد الحقول والحشائش اللي غتملأ لي هذا المنظر وغتزينوا لي. شوفوا درجه اللون باش كنوزع هاد التلال وهاد الاشجار اللي في خلفيه الصوره باللون الاصفر والاخضر. اصفر بطبيعه الحال اوكر مع الاخضر والاصفر الحامضي والابيض باش نعطي هاد الخفه ونعطي اضاءه لهاد الغابه اللي على الجهه اليمنى. دائما الاضاءه راه غتعطينا الجهه اليمنى كاتجاه ديال الاضاءه. هنا غنضيف اللون الاصفر اوكر في الاشجار اللي في المقدمه، ولاحظوا دائما غنمشي على نفس الاتجاه ديال الانعكاس الضوئي اللي غيكون في الجهه اليمنى. كنوع اللون باضافه الاصفر اوكر والبرتقالي. شوفوا الاضافه ديال الاصفر برتقالي مع الاوكر لهاد الشجره وهاد الحشائش الاخرى والاشجار الاخرى بالاخضر كذلك. نمشي دائما على نفس الاتجاه. من بعد غتجي الدرجه الثانيه ديال اللون باش نعطي اضاءه اكثر ويبان اللون. هنا غندير اللون اصفر اوكر مع اخضر بطبيعه الحال، ودائما الفرشاه راه ما كنغسلهاش كتبقى بنفس اللون باش دائما تاخذ من اللون الاول. دائما غنضيف اللون الاصفر مع الاخضر باش يعطي تدرج لوني وتعطى اضاءه لهاد الاشجار. رجع مره اخرى للخلفيه ديال التلال اللي درت في الاول، نوزع اللون البرتقالي باش ندير تنوع لوني في الاشجار. لاحظوا ونزيد الاصفر اوكر مره اخرى. شوفوا كيفاش بدا يوضح المنظر. الجذوع الرقيقه باللون اسود واحمر بفرشاه لسان الطير غنديرها باش تبان كخلفيه حتى هي، لان هاد الجهه او هاد العنصر كامل اللي كتشوفوا فيه الان غيكون خلفيه ديال المنظر ديال الاشجار اللي غنبداها من بعد. لاحظوا الجذوع رقيقه غنحاول نبنيها بخفه. الان غنبدا رسم في الارضيه باللون البني، ولاحظوا درجه اللون دمجت فيه الاسود مع الاحمر والاصفر عطى هاد الدرجه، وضفت ليه حتى الاصفر اوكر. نحاول نغير درجته مره على حسب الاتجاه ديال اللون. نبدا الان في ملء هاد الجهه مقدمه الصوره، هاد الارضيه اللي غتكون مقدمه ديال هاد الصوره اللي كتشوفوا فيها بهاد اللون الترابي ان صح التعبير. لاحظوا العمق ديال اللون وقوه اللون اللي كيف ما كتشوفوا كنديروا ارضيه وفراش للالوان اللي غيستقبل ديال الاضاءه. من بعد نحاول نخطط هنا طرق كيف ما كتشوفوا، مسالك اللي غتعبر لي على انتهاء المنظر الطبيعي في التخطيط. ولاحظوا راه ما درتش قلم الرصاص او اللون باش نخطط في الاول. ودائما كما اقول احيانا بعض المناظر ما كتقتضيش مني باش ندير تخطيط، مجرد الفرشاة وكنبدا مباشره، لان العمليه ديال توزيع التخطيط وابعاد المنظر كتكون في المتناول للجهه اليمنى. ولاحظوا هذا الخط الملتوي اللي غيعبر لي على تلال يعني منعرجه وفيها بعض الانعراجات والنتوءات. في الخلفيه غندير
حشائش ومروج خضراء، وبدلت اللون اخضر في الدرجه. لاحظوا اللون الدرجه ديال اللون اخضر هنا مختلفه على اللون الاول. غندير اللون بني غامق في المسالك وفي الطرق اللي غتكون وسط، وبهكذا نكون وزعت لون الظل على التفاصيل والعناصر ديالي. الان غندير اضاءه باللون البرتقالي انطلاقا من بدايه خط التقاء نقطه التقاء الخلفيه بالارضيه. لون برتقالي لاحظوا كاضاءه. طبيعه الحال ما غنديروش هو اللون الاول، غيكونوا الوان اخرى اللي هو اللون الاصفر اللي غادي يعطيني الاضاءه الاخيره. وزعته هنا باش نحدد التفاصيل اللي غنبدا بها والالوان اللي غادي تعطيني الحدود ديال العمل ديالي. لاحظوا كيفاش غادي نحدد الان هاد المروج اللي على الجهه اليمنى بهاد الفرشاة المروحه الجميله. نحاول نضيف الوان اخرى باش نحدد العناصر ديالي اللي غادي نوزع فيها الاضاءه. من بعد غنبدا في التفاصيل الاخرى. اللون البرتقالي على الجهه الاخرى من الطريق. المهم راه كيبان لكم الحدود ديال الالوان ديال الاضاءه في هاد العناصر وفي هاد الجهه. نوزع لون خليط من البرتقالي والاصفر والاخضر على التلال البعيده، ثم نبدا نوزع الان في خلفيه ديال الاشجار الفوق. ولاحظوا اللون هنا في البرتقالي والاخضر والاصفر نوزعو كخلفيه بفرشاة الانجولو. نبدا نوزعو في السماء. ولاحظوا التركيبه اللونيه اللي داير هنا، يعني كاين انسجام كبير ما بين الوان ديال الاوراق الفوق والتحت الارضيه. ضروري دائما كنحاول دائما نبقى في العائله ديال الالوان ديالي، ما نهربش وتبقى الالوان منسجمه. لا بد ما نضيف يعني جزء من اللون اللي درته في العنصر الاخر مع اللون الاخر او مع العنصر الاخر. الان غنضيف اللون البرتقالي على الاخضر ونديرو على الجهه اليمنى اشجار اخرى اللي غتكون هذه كما قلت خلفيه فقط، اما الالوان الاخرى اللي غتجي هي اللي غتستقبلها كاضاءه. لاحظوا التوزيعه ديال الاشجار، اوراق الاشجار نداخلها ونشكلها. الان غندير برتقالي مع الاخضر نوزعو ونداخلو ما بين الالوان الاخرى، ونخلي دائما جزء من الخلفيه باين باش يعني تنسجم الالوان انسجام كبير. وهذه الوان راها فراش فقط للالوان اللي غادا تجي من بعد كما قلت، الوان الاضاءه اللي غادا تبهج ليا المنظر وتعطيه قوه وتعطيه حياه اكثر. لون بني الان باضافه اللون الاحمر والاسود والاصفر. ولاحظوا كأن اللون الاسود ما كيبانش هنا، هو عنده اضافه حتى هو وتاثير. ثم بفرشاة المروحه نبدا ندير فيه وريقات صغيره بطرف الفرشاة باللون الاحمر. لاحظوا اللون الاحمر كيفاش غنوزعو من الجوانب ديال الاوراق باش نبين الموتيف ديال الاشجار وتبان النوع ديال الاشجار والاوراق اللي كاينه هنا. شوفوا التوزيعه بالفرشاة براس الفرشاة وتبان الوريقات وشكل الاشجار اللي كنرسم هنا. نحاول بالطرف كيف ما كتشوفوا بطرف الفرشاة، لان الضربه خاصها تكون خفيفه ولينه وعندها لسعه احترافيه تعطيني الموتيف وتعطيني الشكل ديال الوريقات بدقه. نزيد نعمق اللون باضافه البرتقالي، نفس الاحمر غنضيف عليه الاصفر وندخلو. الان نبدا ندخل في الوريقات داخل هذه الخلفيه ديال الاشجار والاوراق. لاحظوا باش يبان تنوع لوني وفي نفس الوقت يبان الموتيف ديال الوريقات ويبان يعني التنوع ما بين الشكل واللون، شكل الضربات ولون اللي غادي توزع هنا. كيف ما شفتوا حاول ندخل بعمق لداخل هاد الخلفيه ديال الاشجار واوراق الاشجار. دائما كنبدل اللون برتقالي احمر وفي الاخير غننهي بالاصفر اللي غيكون كلون اضاءه. ثم ندير اللون الاسود اللي خففته او ضفت عليه اللون الاحمر باش ما يبانش لي وحده.
حنا اتفقنا بان اللون الاسود راه كاين، رغم ان شي احباب كيلغيو اللون الاسود. حنا نقولوا بان اللون الاسود كاين وحاضر ومن ضمن الالوان اللي كنرسموا بها، ولكن لا يستعمل لوحده. هذا هو الاختلاف، وهذه هي النظريه الصحيحه. نحاول نوزع الجذوع داخل هاد الاوراق وما نديرهاش كلها باينه، يعني جزء غادي نبينو وجزء غادي نحاول يكون كخلفيه. لاحظوا توزيع الجذوع باللون اسود واحمر. لاحظوا توزيع، طريقه التوزيع بفرشاه لسان الطير الكبيره، وشوفوا الاتجاه ديال هاد الجذوع فين غيمشي متناسق مع الاوراق ديال الاشجار اللي درت. نحاول نداخل ليه العمق ديال اللون داخل الاوراق، نبين جزء من الجذوع والجزء الاخر يكون كخلفيه حتى هو بين جزء منه فقط، ونخرج بجذوع رقيقه. لاحظوا ما نكترش بطبيعه الحال الجذوع، ونخرجها على حساب القوه ديالها هنا وعلى حساب الكثافه ديالها. نزيد نبني شجره اخرى، الرسمه تكون خلفيه. ولاحظوا من حيث الابعاد الشجره اللي في المقدمه واللي خلفها تدريجيا كتبان على حسب الوضعيه. ولاحظوا الوضعيه ديال كل شجره من حيث الابعاد، لان الابعاد المهمه ديالها في المنظر الطبيعي كتغير يعني اتجاه ديال الصوره، وكتبين يعني الواقعيه، تبين الحقيقه. لان الشجره ملي كتكون في مقدمه الصوره بطبيعه الحال كتكون كبيره في الحجم وقويه في اللون، المسائل اتفقنا عليها. الشجره اللي كتكون بعيده كتكون صغيره، كتبان صغيره حتى اللون يكون مغاير. هنا حاولت يعني نغير اللون في الخلفيات، درت الوان قويه لان الظل ضارب على الاشجار اللي في الخلفيه. ثم غتشوفوا مني غنوزع الالوان الاخرى غتشوفوا علاش ضفت قوه للون الاسود هنا. ثم نوزع الجذوع الرقيقه على الجوانب ديال هاد الاشجار باش تبان الكثافه، تبان القوه ديال الجذوع، ويعمر اللون ويعمر المنظر الطبيعي بالتفاصيل. وكل ما كيف ما قلنا سابقا كل ما كان المنظر قوي بالعناصر وبالالوان كيكون اجمل واروع واحترافي. لاحظوا بفرشاة لسان الطير كنحاول نجبد الجذوع الرقيقة ونوزع اوراق بكثافة باللون الاخضر والاصفر والبرتقالي على الخلفية كيف ما كتشوفوا. الان غنزيد نعطي عمق للالوان ديال اوراق الاشجار باللون البني والبرتقالي على الجهة اليمنى من الفوق، وندخل هذا اللون داخل الخلفيات فوق الجذوع احيانا وراء الجذوع احيانا، باش يبان يعني تبان الاوراق متشابكه ومتداخله وعندها اتجاه وعندها وضعيه في المنظر الطبيعي، وفيها حتى حركه كيف ما كتشوفوا. نحاول نزيد عمق ونضيف اللون البرتقالي، ونخلي دائما اللون الاخر اللي هو اخضر باين وواضح باش يعطي انسجام مع الالوان الاخرى. نزيد نعطي اللون البرتقالي للاشجار اللي على الجهه اليمنى بطبيعه الحال برتقالي مع اضافه الاخضر. ثم نبدا نوزع في الظل تحت، الظل باللون البني فيه الاحمر والاسود مع قليل من الاصفر. نبدا نعطي في ظل ديال الاشجار هنا وهنا في هذه الجهه بالضبط غتكون يعني كلها مظلله بالاشجار. نحاول نلعب بحركه الظل باش نبين حتى وضعيه الشجره منعكس على الظل لتحت بحركه خفيفه وجميله بالفرشاه، غتعطيني واقعيه هنا وتبان الظلال قويه وجميله. نبدل اللون هنا مع الاسترسال في الظلال على الجهه اليمنى باضافه البرتقالي على البني.
شوفوا كيفاش تغير اللون على الجهه اليمنى بطبيعه الحال، لان هذه الجهه معرضه للضوء، لذلك ما خصوش اللون يكون قوي جدا، بخلاف الجهه اللي على اقصى اليسار قرب الاشجار قويه خاصها تكون غامقه. الان غادي ندير خلفيه ديال الاشجار البعيده، نضيف عليها اللون الاسود والازرق والاخضر والبنفسجي لتحت باش يبان عمق ويبان ظل قوي. لاحظوا كيفاش بانت الخلفيه الان ديال الاشجار والغابه. ثم نعطي اضاءه من بدايه اللون البرتقالي اللي بدينا به كبني وارضيه، كيف ما قلنا اللون الاصفر غنديروا اضاءه وانعكاس ضوئي غيبان. لاحظوا اللون من غيبدا يتوزع الان ديال الاضاءه غيبدا يظهر المنظر ويوضح بقوه. لون برتقالي غنحاول نحددو على جوانب الاشجار اللي رسمت هنا باش تبان انعكاسات ضوئيه، لان الشمس يعني ضاربه في الاوراق وداخله ما بين الجذوع كتعطي وكترخي هذه الاضاءه لتحت في الارضيه. لذلك نوزع حتى الاضاءه بقانون مع الحفاظ على الظل في الارضيه. وشوفوا هاد التلال اللي فيها الخضره كيفاش غادي نبدا نوزع الاضاءه بفرشاه المروحه وفرشاه الانجولو. لاحظوا التوزيع الان باللون اصفر واخضر. لاحظوا العمق ديال اللون الاول اللي درت كيفاش كينسجم مع هذه الاضاءه بقوه، كيستجب ليها بواحد القوه، لان الفراش كيلعب دور. ملي كنهيئوا فراش ديال الظل كنبداو نوزعوا في الاضاءه كاين واحد الانسجام رهيب ما بين الوان الظل والضوء. لذلك اساس الالوان راه هي الالوان ديال الظل، والفراش دائما كيلعب دور في تهيئه الالوان الاخرى. نوزع لون اخضر كاوراق متساقطه كيف ما شفتوا، وهي راه خلفيه غنبدا بها لان التوزيعه الاخيره ديال الاشجار غادا ديال الاوراق غادا تكون في الاخير غنختم بها المنظر. نزيد ندير شي اضافات في الخلفيه ديال المروج البعيده، نزيد عليها الاصفر وضربات اخرى. اللون الاخضر هنا غنديرو كظلال غتكون مستمده من الاشجار، غنهيئها هي الاولى ونوزع وريقات في جهه الظل. لاحظوا بضربات ولا ساعات بفرشاه المروحه، يعني اوراق متساقطه غادي نحاول نوزعها في هذه الجهه. ثم نعطي اضاءه للاشجار او لجذوع الاشجار باللون الرمادي والبنفسجي والابيض. شوفوا العمليه ديال توزيع الاضاءه بخفه وبكل سلاسه وسهوله. الاضاءه الاخيره باللون بنفسجي وابيض ورمادي. لاحظوا ونقوي الابيض هنا باش يعطي الاضاءه الاخيره، وبامكاني نضيف لون اخر نعطيه الابيض باش يبان قوي في الاضاءه ويبان تدرج قوي جدا، ولكن نكتفي بهذا اللون فقط دائما باش نتوما تمشيو بهذه السلاسه والسهوله وما نكترش عليكم في التفاصيل. نعطي اضاءه للجذوع الاخرى، بعض الجذوع فقط ماشي كل شيء، لان الجذوع الاخرى راه ما فيهاش اضاءه ما منعكش على الضوء. ندير لون برتقالي مع اصفر باش نبدا نوزع في اضاءه ديال الاشجار اللي في الخلفيه. ولاحظوا مع مرور الوقت كيفاش كيوضح المنظر بتوزيع الاضاءه والتفاصيل. يلزمكم بعض الصبر وبعض الحب باش تحاولوا يعني تمارسوا هوايتكم وعملكم بحب وبشغف. وكل ما حبينا هوايتنا وحبينا ما نفعل كنبدعوا وكنعطيو ما عندنا وكنرسموا بتقنيه وحرفيه. اللون البرتقالي كنوزعوا كاضاءه، لاحظوا من الفوق والتحت كذلك الجهات اللي منعكس فيها الضوء في الاشجار كنعطيها اللون البرتقالي كتدرج، يعني كلون ثاني، لان الاضاءه الاخيره غتكون باللون الاصفر باش يعني اللون يبان ويظهر واللوحه تضيء وتشعل او تشتعل كما يقال. نحاول نوزع بضربات خفيفه ونخلي الخلفيه باينه، الخلفيه اللي درت في الاول. الان غنبدا نوزع
بفرشاة المروحة الأوراق. لاحظوا بطرف الفرشاة وبلسعات خفيفة نعطي الإضاءة شيئا فشيئا باش تبان الإضاءة باللون الأصفر اللي غيعطي لي المنظر روعة وغيعطيه جمال كيف ما كتشوفوا، لأن هذا التدرج اللوني هو اللي كيعطينا الإضاءة ويعطينا الإشعاع اللي خارجة من الخلف درنا ألوان ديال الفراش، ومن بعدها درنا ليه ألوان التدرج ودرنا الألوان الإضاءة الأخيرة. غنوزع اللون الأحمر كيف ما شفتوا كأوراق متساقطة، ودائما عملية التوزيع ديال هذه الأوراق بفرشاة المروحة والحركة ديال الفرشاة نحاول نلعب بها ندير خربشات باش ما يجينيش الموتيف في شكل واحد. دائما نبدل ضربات الفرشاة وحركة الفرشاة باش تعطيني ضربات مختلفة ومتنوعة، بالتالي نحصل على واقعية ومنظر احترافي بكل المقاييس. نبدأ نوزع الآن في الإضاءة بفرشاة الأنجولو مرة أخرى. الأصفر كلون أول غنديرو من الجوانب باش نظهر الإضاءة. لاحظوا على مستوى الطريق لون العمق اللي كيبان لكم كأسود الظل غنوزع من الجوانب ديالو اللون أصفر وشيء من الأخضر، ثم ندخل وسطو الأخضر، والأخضر نحاول ندخله في الأصفر باش يبان منسجم، ما يبانش يعني لون هنا ولون هنا. نحاول نضرب فوق الأصفر باش ينسجم مع اللون الأخضر، بالتالي كيف ما شفتوا حصلنا على منظر قوي في الإضاءة. الجوانب غنزيد اللون الأسود والأحمر باش نعطي الظل ويبين لي يحدد لي العمق ديال الطريق. لاحظوا هذا الخط الملتوي اللي شفتوا مع إدماج بالأصبع عطاني منظر رائع للطريق وحدد لي البعد الثلاثي ديال الطريق. نمشي الآن للظلال اللي بنيتها وعود يعني ضربت فوق أوراق أخرى غنحددها ونبينها باللون الأسود والأحمر باش نعطيه عمق قوي، لأننا كما قلنا هذه الجهة خاصها تكون يعني مظللة بقوة وفيها ألوان قوية جدا لأنها ظل هنا وانعكاس ظل، لذلك خصني نحاول نأكد اللون بالأسود والأحمر مع إضافة للبنفسجي الخفيف. ولاحظوا مع مرور الوقت مع توزيع ألوان الظل مرة أخرى كيبان اللون شيئا فشيئا. نحاول نزيد بالظل أمام الطريق باش نبين بأن الأشجار راخية ظلالة على الطريق ومنعكسة الظلال على الطريق، ونحاول بالقانون ديال الأبعاد نحقق الواقعية كيف ما كتشوفوا. نزيد بالظل شيئا ما وسط الطريق لون بني كيف ما كتشوفوا، أسود مع أحمر. الطريق غنعطي واحد الانعكاسة ضوئية باللون الرمادي والبنفسجي. شوفوا لي انعكاس الضوء هنا كيفاش بين لي التحديدات ديال الطريق بفرشاة الأنجولو، ونعطي إضاءة باللون الأبيض ونضيف يعني اللون فوق اللون باش يعطي تدرج وإضاءة. لاحظوا الآن كيفاش جهز لي اللون، رجع لي اللون الأحمر بفرشاة الأنجولو. غنبدا نوزع فيه على جوانب الطريق ونديرو فوق التلال أو فوق المروج باش تبان أوراق الخريف متساقطة على هذه الجهة. نبدا باللون الأحمر ونضيف اللون البرتقالي وندير اللون الأصفر في الأخير كإضاءة أخيرة. ولا لاحظتوا دائما كنحاول ندير تدرج لوني، لون ورا لون ورا لون. بإمكاني ندير 5 درجات 6 درجات، ولكن كنحتفظ ب3 ولا 2 باش تسهل عليكم الطريقة وتكون كافية ووافية في الرسم ديالي. هذه الخطوات هي الأخيرة في هذا المنظر. نتمنى نكون يعني فتكم في هذا المنظر الطبيعي الرائع الجميل. الشكر دائما موصول لكل أحبابي اللي كيشجعوني بتعليقاتهم وبالبارطاج وبالمشاهدة وكيتمنوا الخير لهذه القناة والنجاح لهذه القناة. ما تنسوش دائما اشتراك في القناة للذين لم يشتركوا بعد، وضغط على زر لايك ومشاركة الفيديو بين الأحباب والأصدقاء.
أخوكم شعيب مصدق، تحياتي الخالصة لكم.